ما دعمت روسيا هالحيوان ما كان عندنا مشكلة. ما حدا بيقول عن هالحيوان حيوان غيري أنا، غيري أنا. هيدي عم يغنجوهن هلا شوي هيك، يعني مقبلات، مقبلات نسميها نحن. أنا فخور وسعيد بهذا اللقاء في مدينة سوتشي. أنا أكلت قتل، انجلدت، قصوا لي شعري، جلدوني، كهربوني. أنا ما بهمني الأكل ولا بفكر بهيك شيء، وأنا معروفة جوا عند المسلحين وطالبين راسي، وتحديتهم وقلت لهم أنا مش خورم، لا لا لا، أنا كينج كونج، ده أنا وأنا رابط إيدي بلعب بينج بونج. هذا المرسوم لم يصدر مني ولا من الدولة، بل صدر من المهجرين أنفسهم الذين وتأهيل معامل الصناعات الاستراتيجية في مجال الصلب وزربلة الحديد، بالإضافة إلى معامل تجميع السيارات. یا امیرالمؤمنین، گریه زینبت رو اینجا نتوانستی تحمل کنی.